واخيرا الكاف يجمد ويعلق فوز السنغال بكاس افريقيا المسروقه. وغادي نشوفوا انتم الخوت، الكاف يعلق المصادقة على فوز السنغال بكاس افريقيا بعد احداث ليلة سرقه اللقب. كذلك غادي نشوفوا بان الكاف والفيفا يؤجلان تهنئة المتوج بكاس افريقيا لغاية صدور قرار لجنة الانضباط. يعني القضية وما فيها بان الكاف وبضغط من عند الفيفا ما بغاوش يعطيهم l'attestation، الشهادة ديال انهم فعلا هم ابطال افريقيا ديال 2025، الكاس المسروق. علاش؟ هذه الاول مرة الكاف كتعطل على انها تعطي ديك الشهاده، يعني الكاس داوه، هزوا ديك الكاس، ولكن الشهادة من عند الكاف ومن عند الفيفا اللي كتقول لهم بان انتم المنتخب السنغالي، انتم ابطال افريقيا، الكاف ما بغاتش تعطي لهم دابا بضغط من عند الفيفا، لان الفيفا قالت لهم خليو تنشوفوا راه ممكن يتسحب منهم الكاس، لان وفق المادة 82 والمادة 83 و 84 من القانون ديال الاتحاد الافريقي لكرة القدم كيأكد ان اي فريق انسحب من الملعب بدون اذن من عند الحكم كي يعلم بانه خاسر المباراة ب 3-0. في هذه الحالة المنتخب السنغالي وفق هذه المواد، حنا كنتكلموا قانونيا، خلينا الان المغاربة ما باغينش الكاس، حنا ما باغينش كاس خصو يتسحب، يطبق القانون باش ما تبقاش داك القانون ديال الغاب وداك الفوضى وتولي عند الافارقة. الا بغيتي تاخذ كاس افريقيا ماشي انك تلعب، انك دير الخبث وانك تهاجم ودي معك مشجعين من هذا النوع يبداو يهرسوا على الناس الكراسة وكذا باش تاخذ الكاس، لا، خصك تطبق القانون، تسحب الكاس منهم باش يبقاو عبره لمن يعتبر. اما المغاربة حنا كبار على الكؤوس، حنا كنتسناو كاس العالم وكذا، رغم انه الكاس ديالنا تسرق بخبث كروي، لكن الحمد لله حنا بغينا غير القانون ياخذ المجرى ديالو. لذلك رئيس الفيفا كيأكد على أن يجب نصرة لكرة القدم العالمية والأخلاق كرة القدم يجب تطبيق القانون بحذافره وفرض عقوبات قاسية على المنتخب السنغالي، ومن ضمنها سحب اللقب. سحب اللقب عند الفيفا وعند الكاف راه محطوط على الطاولة، ممكن دابا كيتسناو اللجنة ديال الانضباط والتاديب كيتسناو تخرج بالقرار ديالها. انا ذاك غادي نشوفوا الصفحة الثانية، ولكن الى حدود هذا الامر هذا الكاف راها ما معترفاش بان السنغال راه هي مولات الكاس، يعني الكاس راه عندهم ولكن باقي ما ديالهمش، يعني باقي ما ديالش السنغال بطريقة رسمية. داكشي علاش حتى يخرج القرار. الفيفا قالت لهم راه ما نهنئوهم، ما هنئوا السنغال، ما عطاو هذاك الشهادة، ما داروها في الموقع الرسمي. اذا الامور واضحة، الكاس مازال حتى غادي تفصل فيه اللجنة ديال الانضباط. اخوان، اللي عجبكم في هذا المحتوى ما تنساوش تتابعونا واللايكات وال partage.